السلام عليكم، مرحبا بكم في كون كنتي مدرب، ولكن هذه المرة مع محللي والصحفي راديو مارس اللي غيعطيونا les 11 types ديالهم في الماتش ما بين المنتخب الوطني المغربي ونظيره الاكوادوري. خليكم معنا. Comme d'habitude, Bouno. L'axe central. L'axe central شادي رياض، pourquoi pas نشوفوا معاه العامل الاخر اللي عامل ديال الشباب، باعوف. باعوف لاعب اللي اكتشفناه مع المنتخب الاولمبي واكتشفنا كذلك le talent اللي عنده. Les arrières. وكالعادة يعني حكيمي. Côté gauche. مزراوي، بطبيعة الحال مزراوي. Trio de milieu. و trio de milieu عندنا ثلاثة ديال اللاعبين اللي ما شاء الله عليهم، تبتوا القيمة ديالهم والجداره ديالهم. Donc غنتكلم على اناحي، بطبيعة الحال اناحي بالقيمة الفنية ديالو، ب le talent ديالو، العيناوي، نشوفوا السيباري، علاش لا. Donc كنقول هذا le trio هذا مع اناحي، العيناوي، السيباري، ما شاء الله يعني milieu terrain اللي في المستوى العالي. و trio de l'attaque. و trio de l'attaque عندنا عبد الصمد الزلزولي ابدي، اللي معاه يعني في le couloir droit دياز، ونشوفوا كذلك الكعبي في l'attaque. Poteau. بونو، مزراوي ف l'axe. مزراوي ف l'axe. مزراوي ف l'axe حدا شادي رياض، انس صلاح الدين وحكيمي طالع شويه. حكيمي. شوية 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 شويه. ثلاثة ديال les milieux à plat، يلعبوا كيف ما بغاو. ما كاينش جوج ديال les casseurs كيف ما كيقولوا. يلعبوا ثلاثه، كيلعبوا كيف ما بغاو، راه كيعرفوا يديروا كلشي. نقول لنا casseur عارف خصو يكاسي، عيناوي، مرابط، وناحي. و trio de l'attaque. صيباري faux neuf. Donc تقريبا اربعه. ابراهيم ولا جسيم، جسيم ياخذ فرصة ديالو بالزلزولي. براهيم ف le banc. ابراهيم في البون ولا ديروا فين ما بغيتو. ها هما كاينين ثلاثة هنايا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا. انا ما بداش ابراهيم. ثلاثة د les milieux، كاين الصيباري هنايا، زلزولي وجيسيم. وجيسيم. ابراهيم كنعرفوه.